خويا وخر، اريد اتوضى. كان اريد اسبح غير اريد اتوضى. وجهك تقول خرزة مال فساد. يا الخرزه مال فساد. وجهك. شنو خويا جاي تصنف عليه؟ دعوف هسه ما اصنف عليك، الزم خل اتوضى. انت شو اسمك؟ انا طنوش. ابن ايمن انت خالي؟ عم عوف هاي السوالف. ليش؟ اقول لك هذا شنو فيلم هذا الزلمة؟ خويا هذا كل ما اجي للجامع القي اول واحد قدامنا موجود، مبين عليه مؤمن هذا. ماكو مؤمن مثلي، باكر اجي قبل الصلاة نص ساعة والا اصلي قبله. اليوم جيت انا اول واحد للجامعة، اريد اشوف شلون يغلبني، اليوم الا اصلي اول واحد. هاي شنو؟ الله اكبر. هاي شنو هاي؟ هم يصلي قبلي؟ تخيل تعال تعال. اخوي ايش بيك شو تريد؟ اقول لك هذا شنو هذا؟ انا كل ما اجي اشوفه يصلي قبلي. اوه هذا قوي ما تقدر له بالايمان، يوميا يصلي قبل الناس كلها. شلون؟ باكر الا اجي قبل الصلاة بساعة وارد اراوي منه طنوش. انا اليوم جبتكم حتى اراويكم من الاقوى، انا لو هو. تعالوا راح اليوم الا اصلي قبله. رجال. تعال تعال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. هاي شنو هاي؟ هاي عود جيت قبل الصلاة بساعة. ما احنا مو تقدر. قلنا لك ما تقدر له؟ ما تقدر. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اوقف تعال، انت منين لك هذا الايمان؟ تريد تصير مؤمن مثلي؟ اي والله رحمه لوالديك. تريد تصير مثلي؟ تزوج اثنين نسوان. يعني نتزوج اثنين نسوان يصير مؤمن مثلك؟ يلا راح اتزوج الثاني. اخوان باكر الزفه مالتي واريد حضوركم. ها راح تتزوج على الخير والبركة. الا اصير مؤمن اكثر من عنده. ماكو مكان انام بيه غير الجامع، خلنا نبات بالجامع. ها عرفت سر الايمان؟ وجهك تقول خرزة مال فساد. تعال نام يمي طردوك. الله لا يوفقك، اقول كل ما اجي القاك بالجامع طلعت مطرود. الله لا يوفقك.